بس ترى ابو علي، يعني على قد ما انت خلينا نقول شديد بالشغل، لكن يقولون انك وايد عاطفي وتقدس الحياة الزوجية. انا عشت مع زوجتي ملك. الله يرحمه. كنت طفلها المدلل اللي مدللتني، اطلع وياها الصبح، كل يوم الصبح نمشي نلف المنطقة، نعمل رياضة. فلما زوجتي صار لها الحادث وانشلت، كنت احطها على الكرسي، ما قطعت العادة. انت تحطها على الكرسي؟ اشيلها حتى الحمام، اشيلها، اروح ادش تحت الدش، اسبحها على الكرسي وامشي وياها بزها لف المنطقة. 11 سنة نمت على الزولية، وهذا مو عيب وليس فيه افتخار، لأن هذا واجب. ليش نمت على الزولية يا والد؟ لأن الواجب أنك تأدي واجبك كزوج، كرجل، مو كذكر. قلت لك حتى لما كانت تظن أني أعطف عليها، أقول لها إذا تعتقدين أني أعطف عليك أنت غلطانة، لأن أنا قاعد أدي واجبي. هذا كله مو حب أبو علي؟ شوف، الحب إذا قلت حب قللت من شانها. الله. هذا الحب اللي كان عندي هي نمته بعطائها ليكون عشق.